مراحب واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من reactions. اليوم موضوعنا هو عن، فقبل ما نحكي عن موضوع اليوم ونعمل reaction، خلينا نوصل هذا الفيديو ل 300 likes، وما تنسوا كمان تشتركوا بالقناة وتشغلوا هذا الجرس اللي بيضل يطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد. وهلا خلينا نروح نشوف هالمصيبة. شفت على الانترنت هذا الفيديو وكل العالم عم تعمل له reactions، قلت يا صبي لك يلا روح واعمل reaction، اعمل مثل العالم، قلدهم قلدهم. فاحترسوا الفيديو في اللغة الإنجليزية واسمه Sharing the Bathtub Accent. هذا الفيديو على قناة TLC وعليه 38 ألف like و6.7 dislike. يمكن هن مش عاملين dislike على الفيديو، بس عاملين dislike على القرف اللي جاي بالفيديو. وإذا كنت عم تاكل وحاط شيء بتمك اوعى تحضره لهالفيديو. وما تنسى انه النصيحة كانت بلاما. اعطيني هالفيديو لنشوف. هو بس قول اعطيني هالفيديو لنشوف، هو مش حدا تاني يعني. هو انا اللي بشوف بالمونتاج بعدين. لحظة بدي اعملكم ترجمة. امي إيه لقد انتهيت. شوفوا لي الوجه، يقبرني القمر انا، يقبرني امه. ان شاء الله تكون قضيت وقت ممتع. ريحتك كتير حلوة، والماما هون عم بتغطي للولد، عم بتنشفه. If I can get something for free, I'd rather do. اذهب ولاقي بيك. واللذة هون أكتر شيء إنه كلهم شالحين يعني. Time than shelling out a dollar. My family and I are so. لحظة بنشوف هون عم يتحمم بالمي، يعني مش مدور الحنفية، معبيين البانيو وغاطسين بقلبها يعني. والهيئة انه الولد طلع والبي اجى قعد عم يستعمل نفس البانيو، مش بس نفس البانيو، نفس المي اللي بالبانيو. اكمل. So cheap that we all share one tub of water a day. ها بعد عم تقول، عم تعترف انه هي كتير ايدها هيك، ايدها كامشة يعني، بيستعملوا المي مرة واحدة بالنهار، يعني كلهم بفوتوا بيتحمموا بمي واحدة. I'm Melody Rose and I'm a hillbilly cheapskate. She's Melody Rose. والمشكلة انه العالم تطلع على التلفزيون عندهم مرض نفسي، هن مفكرين حالهم انه هن معهم حق والعالم كله غلط، بيشوفوا هن الحياة على طريقتهم، مش انا عم جيب شيء من عندي، هي عم تقول انه هن بخلة. My wife is always working at trying to save money and shrink our budget. لكن المرأة هي دايما بتشتغل ومهمتها الأساسية بالبيت هي انها تصغر ال budget، يعني تقتصد، تعمل economics. اللي معترين هول اللي عم يعملوا ريبورتاج اكيد مي مش مضيفينهم. عشو بدهم يضيفوا مي يعني؟ شو مصروف؟ وليك ما في كهرباء، كله على اللمبات هيدا، على البطارية. To save money on water and electricity, we use cold water and the whole family takes a bath. My husband will take a bath, then I do, then Bub, then Ronnie. And أربع أشخاص بيتحمموا بنفس المي يلا، وبيستعملوا مي باردة مش مي سخنة. It saves us a lot of money. انتبهوا ال interview معها بقلب البانيو، يعني بقلب الحدث. خلونا نشوف براندون ماذا يقول. Sometimes I actually do want to take my own shower here and there. الصبي عم يتمنى ياخد حلمه، يعني الحلم الطفولي تبعه انه ياخد ال shower تبعه لحاله. يعني لو عم يعملوا هذا الشيء للبيئة ولا خوفة على صحة العالم واحد بيحكي، بس عم يعملوا هذا الشيء بس هيك بخل وحرام. الاكتئاب بعيونه للصبي، يعني بس الواحد يجي لعندهم مثلا ضيف شو بيقولوا له؟ بيقولوا لحظة هلا بيطلع براندن من الحمام وبترجع هو بيكون شو يا معلم عامل قصص للكبار بالبانيو وانت بتيجي تستعمل المي ورا ورا. Think about how much water. هول اجرين ولا ايدين؟ معها تدهن بويا على ضفيرها، ايديها واجريها معها، بس انه يتحمموا كل واحد لحاله ما معها. سميتي لي بدني كملي. There's probably what 20 25 gallons. Four of 25 gallons. us, that's 100 gallons. عملت العملية الحسابية انه 25 جالون على كل شخص، بتضربهم بأربعة بيطلعوا 100. Calculations. Think about it. How stupid is that? كم أنت أحمق. How stupid is that? عم تصرف 100 لتر مي بالنهار. Ration our shampoo and body wash. I just pour about that much in. بس بس Oh, بس that's enough for بس بس بزيادة أنا. That's enough. for a month. ها؟ That's enough for a month. بكفوها، مش بكفوها، بكفون. هول اللي حطيتهم بكفون شهر. By rationing her family's use of soap and shampoo, Melody manages to keep bottles for over 6 months. In fact, she's found a way to save on almost all of their household supplies. يعني قنينة الشامبوان بتكفي 6 اشهر. I don't buy toilet paper. I use newspapers that we get free in town. ما بتشتري toilet paper، يعني هاي تبعيت التمسيح القفا ما بتشتريهم. Pick up one sheet, you don't need more than that. You crumple it up, you use it, and then you put it, when you get done, into this bag. And when this bag's full, we take it out and burn it. But اسمعوني كثير منيح، نحن مشكلتنا بالدول العربية إننا صروفين. لو فينا نعمل مثلها لهيدي المرة ما في حدا بيكون عايش بالشارع وجوعان. بتقلكن هيدي المرة وهي بالفعل صارت مثل الأعلى، أنا الكلينكس ما بقى أشتري، أنا ما بقى أشتري، رايح وفر وجيب أوراق جرايد حتى مسح ومخط فيهم. لا وانتبه قدام الكاميرا ما كبتها، رجعت للورقة، ما كبتها للورقة، لأنه هيدي المرة فهمانة. حرام حرام تكبها. أنا مش عم اتمسخر على العالم اللي عندها وزن زايد، هلا مش تطلعوا لي تقولوا لي ايه متمسخر على الناصحين ومدري شو. أنا الحمد لله كرشي كبير ومبسوط فيه، كبير. يا اختي انت يلي بلا مخ، يلي عملتي لي فيها اقتصاد وما اقتصاد، اذا بتخففي بلع شوي. شوفي ابنك الصغير، شوفي ابنك قد ايه وزنه، وزنه شي 70 80 كيلو، قد ايه عمره؟ عمره 12 سنة. اذا بتخففوا بلع ما في غير هالبين مثل الستيكه، هو بيشتغل مثل الحمار وهي بتجي بتقول له تعال عم وفر فيهم، نازلين بلع بلع بلع. خففوا اكل، فيكم تدفعوا الكهرباء، فيكم تدفعوا المي، وفيكم تدفعوا كل شيء، عشان عم تصمدي. ما ابشع الناس اللي هيك، ولكل بخيل بقول له انتبه منيح، عشو عم تدكن؟ اخذهم معك على محل، ولا اللي بيتعب كل عمره كرمال اخر شيء يجي يعطيهم هيك بسهولة لحدا تاني، قل له خد خد مصرياتي، روح اصرفهم على الفاضي، روح تبعزق فيهم. ظهروا عيشوا وانبسطوا، واذا كان قدرتكم تساعدوا الغير فساعدوهم. حسيت حالي على لحظة بصراحة عايشة. وهذا كان كل شيء اليوم. إذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا like، وما تنسوا تكبسوا على الجرس اللي بيطنطن حتى يوصلكم كل شيء جديد. وأنا هلا بقول لكم طلع زر ال subscribe وال notification، هاي بتعمل هيك سحر. Wow.